فرايه لحسين مشايه وبكربل الغايه واضح العنوان واضح. يلا يلا امشي ودق صدري لو ينقطع لحظي ما يحكم بأمري شعلنا بيهم رايه بكتف رايه رايه بكتف رايه لحسين مشايه وبكربل الغايه واضح العنوان واضح آمن ذاكر بعينك والقلب محتام كان 20 عام وكان ما مرعى كان 20 عام وكان ما مر. من ذاكر بعينك والقلب محتام كان 20 عام وكان ما مرعى. تعيدوا وياي كان 20 عام وكان ما مرعى. من التراب والمشي برجلي خلي وسام من التراب والمشي برجلي خلي وسام. واللي يعشق طريقك والله ما يلام واللي يعشق طريقك والله ما يلام. ما بعد الخطوة لك التعب يسوى كل العمر فدوة نادر الأيام أمشي ودمع عيني يا حسين يجويني وياك خليني صفحة الخدام صفحة امشي ودك صدري امشي ودك صدري الله ما يحكم كائن المكان رايه بكتف رايه لحسين مشايه وكربل الغايه واضح العنوان واضح. شبر ما تمشي جدمي الغيرك ادريها واذا حان 40 دنيا تمشيها اذا حان 40 دنيا تمشي. اقلها حسين هذا ايش قد اوصيها قبل على الطريق هناك القيها قبل على الطريق ما تتعب قدامي متعنية للضامي ما تتعب قدامي متعنية للضامي. القيها قدامي تسابق الزوار ولو جرح ياذيها بترابك اشفيها لا جرح فدوى اروح لك بترابك اشفيها تتعب واوصيها ما نرد للدار ما نرد. امشي ودك صدري امشي ودك صدري لو ينقطع نهري ما يحكم بأمري كائنا من رايه بكتف رايه يلا الله عمي لحسين مشايه وكربل الغايه واضح العنوان طريقك ما نترك الدنيا تدرينا طريق